La clientèle تاعنا، مرحبا بكم. رانا عاودنا حلينا مور العيد، عبالي بزاف حاوسوا علينا. راه كاين، بسم الله ما شاء الله، طاجين زيتون ب les pilons، كاين foie de poulet sauce rouge، sépia en sauce، boulettes poulet haché sauce curry، escalope à la crème، متوم، veau sauce rouge، calamar farci. هما les salés، بسم الله ما شاء الله. منا les garnitures، variété كبيرة comme toujours، باقي روز و les frites. منا عندنا les salades، هاي فلفل الله يبارك كي دايرة. عندنا les salades variété كبيرة، بسم الله ما شاء الله. عندنا ثاني les salés هنا داخل، باقي حريرة، باقي سردينة. منا راه عندنا gratin des pâtes، عندنا escalope mexicaine، عندنا فلفلة وطوماطيس farcie viande hachée، عندنا les suprêmes sauce blanche، عندنا les cuisses four. رانا حالين حتى 12 تاع الليل. مرحبا بكم وربي يوفقنا وإياكم. La clientèle تاعنا، صباح الخير عليكم. ثلاثة كما عودناكم، عندنا كرعين بقري، عندنا escalope à la crème، عندنا طاجين pilons sauce tomate، بسم الله ما شاء الله، شوفوا لي محمر كيف داير. عندنا calamar sauce، عندنا boulettes poulet haché sauce curry، عندنا متوم، عندنا ايمان citrouille، calamar farci. عندنا les salés، بسم الله ما شاء الله. نوريكم شرا عندنا في الكارتشو خوتي. عندنا crevettes royales، عندنا aubergines farcies viande hachée gratinée cheddar، راه عندنا cuisses désossées farcies، راه عندنا poulet farci gratiné، راه عندنا هادو les côtes oignons، بسم الله ما شاء الله، راهم les fromages حاجة fort. راه عندنا les pilons مع poulet haché، عندنا les suprêmes de poulet هادو farcis بال charcuterie مع شيدار، عندنا les côtes four، بسم الله ما شاء الله. عندنا حميص salade، بسم الله ما شاء الله. هذا خوتي بابا غنوج، عندنا حميص، فطيرة، les salés، بسم الله ما شاء الله. عندنا تاني مطلوع، عندنا حريرة، les garnitures ما شاء الله. مازال باقي purée و frites. رانا في l'arrêt خميستي en face Grande Gare. مرحبا بكم ال clientèle تاعنا، مرحبا بكم. restaurant كوكولا السبت، راه عندنا طاجين جلبان viande hachée، راه عندنا escalope à la crème، راه عندنا مرقاز، راه عندنا calamar sauce، عندنا la salade de dinde، عندنا boulettes viande hachée champignons، عندنا ايمان citrouille، عندنا boulettes poulet haché، عندنا les salés الكارت، عندنا gratin les pâtes poulet، عندنا suprêmes de poulet gratiné، عندنا طاجين مشاوي يجي هذا فول viande hachée، عندنا cuisses désossées gratinées، عندنا فلفلة salade، بسم الله ما شاء الله. عندنا حميص، كسرة، عندنا les garnitures. مازال باقي purée، frites، سردينة، حريرة، soupe légumes. أنا في l'arrêt خميستي en face Grande Gare. مرحبا بكم، ربي يوفقكم. السلام. ال clientèle تاعنا، مرحبا بكم. حد راه عندنا لسان، راه عندنا foie de veau، عندنا escalope à la crème، عندنا مرقاز sauce tomate، عندنا la salade de dinde، عندنا calamar farci، عندنا calamar en sauce، عندنا boulettes poulet haché à la crème، عندنا ايمان citrouille، عندنا متوم، crevettes royales، بسم الله ما شاء الله. Calamar en sauce، هذا كالامار. عندنا gratin poulet، بسم الله ما شاء الله. مازال باقي هنا حوت frité راه خارج. عندنا طاجين مشاوي هذا، بسم الله ما شاء الله، هذا يجيب les côtes كفته. عندنا هذا steak de poulet gratiné، عندنا dorade four. مازال باقي تاني سردينة، حبه حبه. عندنا حميص، salade ما شاء الله. عندنا ثاني les salés، عندنا فطيرة، عندنا ثاني les garnitures، بسم الله ما شاء الله. مازال باقي purée، frites، حريره، soupe légumes. عندنا ف l'arrêt خميستي en face Grande Garage. مرحبا بكم، ربي يوفقنا اليوم. سلام. ال clientèle تاعنا، صباح الخير عليكم. تاع قوارب، بسم الله ما شاء الله. عندنا escalope، عندنا الحمراء بقري، عندنا foie de poulet بالدغمية، عندنا مرقاز sauce tomate، عندنا boulettes poulet haché زيتون، عندنا calamar sauce، calamar farci، تشوم، عندنا veau salé، بسم الله ما شاء الله. Garde. عندنا les tenders à la crème، عندنا cordon bleu شحال ما درناش، بسم الله ما شاء الله. عندنا هذا blanc poulet farci à la crème، عندنا كراتان، عندنا هادو les alouettes، هادو راهم بال fromage charcuterie، les salades، عندنا les salés، عندنا les garnitures، بسم الله ما شاء الله. عندنا هنا ثاني حريرة، عندنا بوراك viande hachée، بوراك poulet haché. انا في l'arrêt خمسة en face Grand Garage. مرحبا بكم، ربي يوفقنا وياكم، السلام.